كيبدا الفيلم ديالنا في 5 ماي 1997 مع جين وعائلته راحلين لدارهم الجديدة. وصلوا قدام الباب، جين بقى معجب من الدار كيعرفها، مع العلم انه اول مرة يشوفها. هذا خوه نعيطوا ليه العور، دري مربي ظريف بزاف وذكي ومتفوق بزاف د المجالات، منهم الرياضة، الموسيقى، القراية، المهم اي حاجة تتمناها لولدك كيعرف ليها هاد بنادم. ولكن عنده واحد الرجيله كيعرج بها، حيت قبل عام كان دار شي كسيده. المهم دخلوا للدار، بداو كيستفوا في حوايجهم. واحد اللحظة واحد من هذوك اللي كانوا كيدخلوا معاهم الرحيل طاحت ليه واحد الكرتونه. جا جيني يعاونو ويقول لي سمعتك كتعيط للدري الاخر خويا الكبير، هذاك خوك الكبير؟ قال لي اه خويا. ويقول لي متاكد باللي هذاك خوك الكبير، شحال في عمره؟ هو يتدخل العور في الموضوع، صدر خونا للكوزينه وكملوا التستاف عادي. جا الليل جلسوا يتعشاو، هو يقول لهم باهم هذاك البيت مسدود ما تدخلوش ليه، راه السيد اللي باع ليا الدار مخلي فيه شي حوايج ديالو شي شهير ويجي ياخذهم. المهم هانتوما ساكنين مع بعضياتكم، تيخوى البيت ويتحول ليه واحد فيكم ومريضنا ما عنده باس. وهما داويين ويتخبط شي حاجة في البيت نيت اللي داويين عليه. قال لهم جي نسمع شي حاجة، قال لي با لا راه غير صوت الرعد. المهم تعشاو، وصل وقت النعاس، كل واحد مشى لبلاصتو. جيني يلا بغى ينعس سمع عاوتاني شي صوت من البيت المعلوم. شدوا الفضول، ناضي فتح داك البيت يشوف اش واقع. يلا حط يديه على ال poignée وقف عليه خوه. قال لنا الوالد راه البيت فيه الحوايج ديال السيد وما خصناش نفتحوه، يلا نجيبو شي دوره. يلا خرجوا تمشاو شوية تحت الشتا ويصوني باهم على العور. قال لي جي للدار دابا بغيتك تجبد ليا شي حاجة. رزقو جين باش يمشي معاه، قال لي تسناني هنا انا جاي يا صاحبي، مشي نقضي مع l'affaire بالزربه ورجع. مع تحرك العور للدار، جين دار لي زيات وبدا كيتمشى. واحد اللقطة ضرب على خوه مضارب مع شي وحدين بغاو يخطفوه، لاح المضر قصدهم كيجري، وصل لقى خوتنا تقداو ليه خوه زاد شافهم هربوا، حفظ ال matricule وشد بواحد الجريه للدار يقول لوالديه. وصل معاه قال لهم شنو وقع، طاح غيب. صباح الصباح جاو واحد جوج محققين باش ياخذوا الاقوال ديالو، وصف لهم الطوموبيله كي دايرة وقال لهم ال matricule. قالوا لي ما كاين حتى شي طوموبيله بهاد المواصفات اللي قلتي لينا. سولوا على شي لعيبات اخرين وقالوا لهم المهم الا كان شي جديد نعلموكم به. دازت السيمانة الاولى 10 ايام 15 يوم، خونا لا خبير عليه. من بعد 19 يوم بالضبط رجع العور لدارهم، عنقوا خوه فرحوا نشطوا، داز النهار بخير. بالليل وجي ناعس سمع خونا خرج، ما عطاش الموضوع اهمية ورجع كمل نعاسو عاد. بالصباح نزل الكوزينة باش يشرب دواه، وهنا غنعرفوا بلي هاد جين هذا كيشرب واحد الدواء ديال الاكتئاب. طاحت ليه الفنيده تحت لافابو، نزل يجبدها، دخل خوه قال لي اش كدير؟ قال لي لا والو، جلس فطر. جلسوا يفطروا وكتسمع غير اجي انت البارح فين خرجتي بالليل؟ قال لي خونا كاع ما خرجت البارح بالليل، جاب لك الله. جاب لي الله، انا البارح سمعت الباب تسد من مورا وانت من بلاصتك. جاوبو خو بركة من تمرقين صاحبي، انا خارج عندي ما يتقضى. ناض قاصد الباب وهو يلاحظ باللي خو تيعرج باليمن، مع العلم انه مضروب في اليسار. اجي انت شتك كتعرج باليمن؟ زرب عليه قال لي راه قلت لك مزروبه صاحبي بركة من التمرقين. صافي ما عطاش الموضوع اهمية وكمل فطورو عاد. داز النهار بخير، جا الليل بقى كيحفظ في البيرو ديالو شداه النعاس. ناض العور هز واحد السيرو فيه الطرطاقه، قربوا لعينيه وبقى كيورك على ال bouton بزاف د المرات حتى طاحت البراد المداد. تاكد باللي خو ناعس، حط الستيلو وخرج. مع سد الباب ناض جين تبعو حيت ما كانش ناعس غير كان طالق عليه. خرج بقى تابعو من اللور بلا ما يدير الحس. واحد اللحظة شافو كيتمشى عادي ما كيعرج ما والو. ركب العور في طاكسي وزاد خونا شوش الطاكسي وتبعو. وصلوا لواحد الحي شعبي، نزل العور شعل الكارو ودخل مع واحد الدرب. بقى تابعو جين حتى لواحد اللقطة شافو واقف مع واحد الجوج، عطاوه التحية وكيدوي معاه باحترام. مع شافهم في وجههم عرفهم وغيكونوا هما المحققين اللي كانوا جاو خداو الاقوال ديالو ديك المرة. المهم سالاو الهضرة، كمل العور على طريقه، عاود تبعو خويا بالريط بلا ما يدير الحس حتى لواحد اللقطة دار مع واحد الدورة ما بقاش عرفوا فين زهق. وهو كيقلب عليه تما جا دف مع خوتنا اللي كانوا دايرين فيها محققين داك النهار. بقى خونا قدامه مشوكي ما عرف ما يدير، يلا يشدو كتسمع حيد عليا وعيط جبد الحفيظ الله. تبعو خوتنا من ورا شوية ديال الجرا تخبى لهم في واحد القنت بينو وبينهم مثل فيتا على جنب. واحد شوية تحركوا خوتنا يزيدوا يقلبوا عليه، يلا بدا كيطلع ويهبط في النفس، خرج العور من وراه بقى خانقو تيغيب. رجعوا للدار حطوا في نفس ال position اللي كان فيها البارح بالليل. ناض جيم الصباح تلافت وراه لقى خوه، قلبو تهز بالخلعه، ناض دخل الطواليت وسد عليه الباب. تبعو خو كيسولو من ورا الباب شنو واقع، هو صدمو جين البارح بالليل تبعتك وشتك واقف مع دوك الجوج اللي كانوا دايرين فيها محققين داك النهار. ويقول لي العور نوض على سلامتك راه كنتي كتحلم، وسكت ما بقاش دوا. هز خونا جين واحد الجعبه وخرج من الطواليت وهو في بالو غيقرقب العور راسو بها. مع غفلت طلع عليه العور طيحو في الارض، قال لي راه ما كاين والو، لا ستيلو لا طاكسي لا محققين تبعوك لا والو، غير كنتي كتحلم. اجي بعدا شربتي دواك البارح؟ هنا جين هو يتفكر البارح ملي طيح الفنيده ما بقاش شربها. المهم تكالما شوية، مشى معاه للبيت عاود شرب الدواء وطلب منه السماحة حيت كان يقرن عمو بديك الحديدة للراس. خرج العور يقضي غراضو، ناض جين للبيرو ديالو، تحنى يجبد الستيلو وهو يضرب على البرا طايحة فوق الكتاب. في نفس الوقت تفكر الهضرة اللي قال لي خو باللي ما كاين لا ستيلو لا طاكسي لا والو، ويقول مع راسو انا ما قلت لي والو على الطاكسي. صافي هنا تاكد باللي ما كيحلمش وكاع اللي عاشو كان حقيقة. نزل جين عند مو قال لها شنو وقع البارح في الليل، قالت ليه ويلي استغفر الله العظيم. ويلي جين، شنو كتقول؟ هادشي خطير بزاف، خاصنا نقولوها لباباك. قال لا لا، ما تقولي ليه والو، خليتها لا تعاوداش ونفيقوه ونمشيو مجموعين. رجع خونا لبيتو، من بعد مده ديال التفكير قرر باش يفتح داك البيت. ناض فتحوه، هنا كانت الصدمه، لقى خوه مشنوق ويضربوا الفايقه، كان كيحلم. هبط للكوزينه شرب الماء وهو راجع لبيتو سمع امو كتهضر في التليفون مع خوه، كتقول ليه هذاك المكلخ راه عاق، قال لي بلي شافك كتمشى عادي وبلي عارف هذوك ماشي محققين. البطل جمع معنا راسك، لا تسحبنا حتى حنا قيسنا الماء، حنا راه كنقلدوا لك السيدة باش نحطوك في الصورة تفهم، جمع راسك. المهم وهي داويه في التليفون تحرك خونا قاس الباب برجليه، مو حسات بشي حاجة ناضت قلبات عليه ما لقاتوش، حلت الباب ديال البالكو ما شافتوش حيت كان من وراه. قال لها العور في التليفون طلعي تاكدي واش في بلاصتو. خونا عرفها طلع تقلب عليه في البيت، ضربو الضو، خرج من تما بقى مقاتل كيحاول يطلع من برا والشتا خيط من السما. حلات البيت دخلات حيدات عليه الغطا بان لها فازك، تلافتات على جنب بان لها الشرجم مفتوح، عرفات هو اللي كان كيتصنت عليها، خلاتو تما ونزلت شعلات واحد الكارو عمرات الكاس بالسقيوه، دوزات appel قالت لباجي دابا انا راه عاق بيه. من بعد هادشي جين صافي ما بقاش حاس بالامان، نقز من الشرجم خرج كيتسلت مع سد الباب ديال الدار، بان ليه با واقف قدامه، قال ليه فين غادي وليدي خارج في هاد الليل؟ خرجات تمو يلا بغاو يشدوه، دفع باه وعيط جبد مع الزنقة، دارت مو واحد الشوم بوليس قالت لي تبع الكلب عندك يفلت. ايوا يا الحبيب ما تشوف عينيك الا النور. وجيني يجري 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 في داك الغيص والهيص والميص، وخونا تابعو ما فاكش معاه، يلا دفعو طاح، خونا كيضحك حين تشدو ويدخل في واحد livreur. جين مع شاف الديكور استغل الفرصة ونض علق دخل لواحد ال commissariat. ودابا ركز معايا مزيان حيت الفيلم يتقلب 180 درجه. دخل خونا لل commissariat، عطاو واحد الصانديله لبسها، غطاو بواحد الكاش على البرد وجابوا ليه واحد الدكة سخونة. دابا نبداو. انت هو كريط ود كريطه تزاديتي في 1977، اييه نعماس، يعني دابا في عمرك 41 عام. او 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 حتىش من 41 عام، راه يلاه في عمري 21. هنا الضابط فهموا باللي هما في 2017، يعني عنده 41 عام. تلافت على جنب كيبان ليه بنادم هاز التليفون، هو ما فاهم والو اش هادشي. شاف في الجهة الاخرى بان ليه واحد البوليسي هاز الطابليت، شاف في l'agenda لقى 2017. صافي خونا عقلو حبس، مشى شاف راسو في المراية بان ليه راسو شايب. خرج من ال commissariat رجع للدار باش يفهم شنو واقع. مع وصل سمع واحد المزيكا مطلوقه في البيت المعلوم، طلع مع دخل بان ليه داك البيت بحال شي مسرح الجريمة، وهو واقف دايخ كيحاول يستوعب شنو واقع وما يوقفوا عليه خوتنا في الله. سولهم شكون هما وعلاش كيتعاملوا معاه بحال هكا، ويبدا العور كيهضر. قبل 20 عام واحد المراة وبنتها تقتلوا في هذا البيت، والقاتل ما خلى حتى شي دليل وراه. بقاو البوليس كيحققوا المدة ديال 4 سنين، ومن بعد فقدوا الامل وسدوا القضية. ولكن العائلة ديال الضحية كلفوا ناس اخرين يكملوا البحث. فعلا من بعد شي ايامات عرفنا شكون القاتل، وكان هو انت. خطفناك ومارسنا عليك اشد انواع العذاب باش تقر، ولكن والو خشبه. من بعد اكتشفنا انك فاقد للذاكرة، كلفنا واحد الخبير في التنويم المغناطيسي وهو اللي لعب الدور ديال الاب ديالك باش يحاول يرجع لك الذاكرة قبل ما ترتكب الجريمة، وبقينا كنعطيوك هاد الدواء باش يعاوننا نوصلوا لداك الشيء اللي بغينا، وفهمناك باللي هو ديال الاكتئاب، وجبنا هاد خيتي مثلات باللي هي امك، وفعلا قدرنا نوصلوا لعقلك هذاك الشيء اللي بغينا. وبدينا معاك من اللي فقتي في الطوموبيل، ومن اللي وقفتي قدام الدار اول مرة وبقيتي مصدوم حيت كانت مألوفة ليك، وانت راك فايت داخل ليها ومرتكب فيها جريمة ولاني ما عاقلش. والنهار اللي كنا كنتعشاو وسمعتي شي حاجة طاحت في البيت وقلنا لك لا راه غير رعد، ومن وراها ملي كنتي تنعس وسمعتي شي صداع كنتي تحل الباب وحبستك وخرجتك معايا ندورو، وملي صونا ليا الوالد على حساب شي حاجة وقلت لك تسنى هنا انا جاي. هادشي كله كان خطه مدروسة، وفي ديك الليلة كنا غادي نصدموا العقل ديالك باش تفكر الجريمة وتعاود لينا شنو وقع بالضبط. ولكن وانا راجع للدار هادوك اللي كانوا خطفوني كانوا بوليس، هما ماشي خطفوني، كانوا اعتقلوني لمدة ديال 19 يوم. دارت شوية ديال الرشوة وخرجت، وملي خرجت ما كانتش شي ليلة اللي فيها الشتا بحال الاجواء ديال النهار اللي وقعت فيه الجريمة. سال العور الهضرة ديالو ويقول لي انا شرحت لك دابا شنو كاين. ركبوا معاهم في واحد الطوموبيل وغادي نبي لواحد البلاصة باش يصفيوها ليه، وهما غاديين في الطريق جينو ويقول العور شوف ماشي انا اللي قتلت ديك العائلة وانا ما غاديش نموت اليوم، ويحل الباب ويتلاح. داروا خوتنا بقاو تابعينو بالطوموبيل، يلا غيدخلوا فيه ويخرج لهم واحد الطوموبيل اخرى، هربوا عليها دخلوا في الشجرة. ناضجين شافوهم في ديك الحالة وهو غادي هارب من تما، دخلت فيه واحد الهوندا طاح على راسه. وهو في العملية بدا كيتفكر في 1997 ملي كان بصح راحل هو وعائلته لدارهم الجديدة، داروا كسيده ماتوا والديه بقى غير هو وخوه، ولكن خوه كانت خاصة عملية بزباله ديال الفلوس. في نفس الوقت كان الاقتصاد ديال البلاد طايح وصعيب عليه يدبر الخو على فلوس العملية. عيا يدور يقلب على خدمة ولا على شي واحد يسلفو، ولكن والو. بالليل هو داخل كيقلب في ال PC جا message من شي بنادم مجهول، قال لي انا نعطيك الفلوس اللي بغيتي ولكن في المقابل تقتل واحد المراة وتخلي الولاد. قبل العرض ديك الساعة صونى عليه خونا، عطاه العنوان ديال الدار وقال لي فين يلقى السوارت. مشى خونا للعنوان، دخل لنفس ديك الدار اللي شفنا في الاول، دخل كيتسلت، حل الباب ديال بيت النعاس، بانت ليه مرا وولدها ناعسين. نادم معاه الحال وهو راجع بحالو، ناضت المرا قال لها غير سمحي لي غرني الشيطان، انا غادي بحالي دابا. شافتو البنت غوتات وهربات، تبعها باش يسكتها بالغلط، صدقات لها مسخوط الوالدين. ما شافت داك الديكور بدات كتغوت، ضربتها هي بالموس، تلاحت على ديك المسجلة وهي تشعل ديك المزيكا اللي كانوا طالقين خوتنا من اللي رجع من الكوميساريه. بدا كيبكي على هادشي اللي وقع ليه وهو نازل بحالو، جا مع الزرموز دف. سولو على مو قال لي سير لبلاصتك وحسب من 1 حتى 100 10 د المرات تسالي تلقاهم حداك. مشى الزرموز تغمى وبدا كيحسب، وجين خارج من تما ضرب على التصويره ديال العائلة معلقه في الحيط. شاف معاهم الدكتور ديال خوه، عرفو هو اللي صيفطو باش يقتل مرته. الطبيب ما عيط ليه ولدو قال ليه راه ماما واختي ميتين. تلفت وراه بان ليه جين قاصدو، سولو علاش صيفطني نقتلهم ومع عائلتك. هو صدمو الطبيب قال لي مرتي كنخلص على l'assurance غالية، وإلا ماتت غادي ناخذ تعويض كبير باش نعيش ولادي وسط هاد الازمة ديال الاقتصاد، وانت قتلتي ليا تا بنتي وانا غنقتلك وغنقتل خوك. شنق على جين بغى يلوحو من السطح، خوا بيه صدق جيب اخونا راس. من بعد جين ما تقبلش هادشي اللي وقع وجا فقدان الذاكرة. فاق جين من بعد العملية، لقى جنبو العور بيدق ليه واحد البرا ديال السم، طلب منه ما يقتلوش، يطلب السماح من العائلة ديال المراة والبنت. سولو العور قال لي علاش درتي هادشي؟ قال لي رشقات ليا. هو راه ما باش يقول لي الحقيقة باللي الدكتور هو اللي وصاه باش يقتل مرته. هنا العور هو يصدم جين، قال لي عرفتي شكون انا؟ انا هو الدري الصغير اللي قلتي لي يحسب من 1 حتى 100 10 د المرات، علاش ما قتلتينيش داك النهار؟ علاش؟ عائلتي خداو الفلوس كاملين ولاحوني لدار الايتام، ومن تما حلفت تنتقم من اللي خرب لي حياتي وقتل لي عائلتي. خلاه تما ومشى حل واحد الشرجم وجابها راس. وجين بعد ما عرف الحقيقة ديال انه قتل المراة وبنتها ودمر عائلة، دق هذيك البرا ومات حتى هو. حتى لهنا نكونوا سالينا الفيلم ديالنا. الى عجبك الفيديو علاش لا شي j'aime، commentaire و partage، subscribe للقناة باش يوصلك الجديد. يلا سيدي تهلاو في راسكم، السلام عليكم.